يقول الصينيون أن تحريك جناح فراشة سيتسبب بحدوث إعصار مدمر في أمريكا. إذن ما هي نظرية تأثير الفراشة؟ وهل هذه النظرية صحيحة؟ وأيضا ما علاقتها بالحرب العالمية الأولى؟ مرحبا بكم، أنا اسمي محمد. في البداية أتمنى منكم الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصلكم كل جديد. ولنبدأ. هذه النظرية تم إطلاقها لأول مرة في عام 1963 ميلادية على يد عالم الرياضيات والأرصاد إدوارد لويرنت، الذي حاول جمع المعادلات الرياضية للتنبؤ بالأحوال الجوية لفترة معينة. قام بإدخال البيانات لأجهزة خاصة قام بتطويرها بنفسه، حيث هذا الشخص وجد تفاوتا واختلافا في النتائج عند تكرار التجربة بسبب إهماله لبعض المنازل العشرية البسيطة التي لا يتم احتسابها عادة، فوجد أن هذه الأعشار البسيطة تحدث فرقا عند التكرار ولمدة طويلة، مما جعله يطلق نظرية تأثير الفراشة. تنص نظرية تأثير الفراشة على أن تحريك جناح الفراشة في الصين سيتسبب بحدوث إعصار مدمر في أمريكا، وهنا كما قلنا سيتسبب، لكنه ليس السبب الفعلي. لا هنا ينتهي نص النظرية. وعند محاولة تفسير النظرية بشكل منطقي فيمكننا القول أنها تعني أن أي عمل ولو كان صغيرا يؤثر ولو بشكل غير مباشر على أحداث أخرى دون تحديد وقت معين، قد يحدث التغيير بعد يوم أو سنة أو أكثر. نظرية تأثير الفراشة هي نظرية فلسفية فيزيائية تعني أن أي حدث يحدث في الكون يكون ناتجا عن مجموعة أحداث صغيرة لم يلاحظها أحد. هنا سنذكر بعض الأمثلة التي تعزز هذه النظرية. مثلا في الحرب العالمية الأولى التي أحدثت الخراب والويلات في العالم كانت ناتجة عن مقتل ولي عهد النمسا آنذاك، حيث لا يمكن القول أن الحرب التي أسفرت عن مقتل 8.5 مليون شخص حدثت بسبب مقتل رجل واحد، لكن اغتياله كانت الشرارة الأولى لهذه الحرب المدمرة، أو كان بمثابة تحريك جناح الفراشة. يمكننا اعتبار أن السيجارة هي جناح الفراشة التي لا يمكن أن تؤثر بشكل فعلي على حياة الإنسان، لكن مع مرور الوقت وتكرار أثر الفراشة ستحدث العديد من التغييرات على جسم الإنسان، بدءا من التأثير على عملية التنفس، ثم التأثير على بعض هرمونات الجسم، أو التأثير على تكوين خلايا الدم في الجسم، وبالتالي ستؤثر بشكل فعلي على صحة القلب، وبهذا ستكون السيجارة مؤثرة على القلب. مثلا تأثير مواقف صغيرة في حياة الناس، كثيرا ما تصدر عنا أقوال نعتبرها بسيطة وليست ذات معنى، لكن لا نعلم الأثر الفعلي هذه الأقوال في حياة شخص معين. ربما تكون الكلمة الطيبة وكلمات الإطراء هي جناح الفراشة المؤثر بشكل فعلي في حياة طفل معين. فعندما تقول لطفل أنه جيد وذكي قد تشكل كلماتك هذه حافزا له ليكون أفضل ويحاول إثبات كلامك وتغير مسار حياته للأفضل. وكذلك أيضا قد تكون بعض الكلمات السلبية سببا في دمار حياة طفل معين انحرافه عن الطريق السليم. هكذا نجد أن الكلمة هي جناح الفراشة، والإعصار هو حياة الطفل بعد عدة سنوات. فلو نظرنا إلى هذا الطفل بعد عدة سنوات سنجد أن مسار حياته قد تحدد بناء على كلمات الأشخاص حوله. لذلك يجب على الإنسان فعل الخير والمعروف حتى لو وجده صغيرا، فكل أمر جيد عظيم الأثر على المجتمع. المهم يمكننا القول أن كل أعمالنا وتصرفاتنا تؤثر بشكل غير مباشر على الكون في المستقبل. لهذا يا صديقي عليك أن تكون جناح الفراشة الذي يساهم في إحداث الإعصار في المستقبل. وشكرا لكم على المتابعة، دمتم في أمان الله.